الماسونية، وهو بحث مختصر عن أقدم الجمعيات السرية وأخطرها. بسم الله الرحمن الرحيم. عنوان: حقيقة الماسونية. للبحث في حقيقة الماسونية 3 أطراف لا بد من الخوض فيها كي نستطيع أن نلم بأهم النواحي عن الماسونية، وهذه الأطراف 3 هي: 1. الماسونية بحسب ظاهرها الذي تعرضه للناس. 2. الماسونية بحسب وجودها التاريخي وأدوار نشأتها وكيفية تطورها ووصولها إلى شكلها الحاضر. 3. الماسونية من حيث الحقيقة والواقع. أما الماسونية بحسب ظاهرها فهي كما يزعم المروجون لها هيئة غرضها محبة الإنسان والحكمة والفلاح وممارسة التعاضد والإصلاح المعادي والأدبي والإتقان وعمل الخير، ومن مبادئها التسامح وحرية الضمير المطلقة والتضامن البشري، وشعارها الحرية والإخاء والمساواة. وهي كذلك تزعم أنها مؤسسة فلسفية تحب الخير للإنسانية وترجو لها الرقي والتقدم، وتهدف إلى البحث عن الحقيقة وترمي إلى تحقيق الأخلاق الدنيوية وتطبيق لأسس التعاون والتآزر، وتتخذ من وسائل الرقي المادية والمعنوية أساسا للتعاون الاجتماعي والفكري للإنسانية. ومن المبادئ الماسونية التسامح المتبادل واحترام الغير وحرية الضمير وترك ما يتعلق بما وراء الطبيعة للقناعة الشخصية، وتصرف النظر عن الحماس الديني والمذهبي. ولكن الماسونية وهي تعرض مبادئها على الناس لا تعرضها بوجه واحد، وإنما تتلون بكل لون وتلبس لكل مناسبة لبوسها، ويتجلى النفاق في تكوينها وفي مزاعم المسؤولين عنها عندما تسمع كلافل وهو من أقطابها البارزين حين يوصي الماسونيين ويقول: إن أراد إخواننا الماسون أن يدخلوا أحدا في شيعتنا فعلينا وعليهم أن يقولوا لكل شخص ما يوافق حاله وعقله وميوله ليجذبوه بما يوافق هواه، فإن كان من أهل الفضول لمعرفة الأسرار قالوا له إن في الماسونية أسرارا لا يعرفها غيرهم، وإن كان من أهل التجارة والصناعة أغروه بالربح وزيادة عدد المستهلكين. وبهذه الصورة من النفاق وبما يخرجون به على الناس بين الحين والآخر من بيانات أو تصريحات أو نشرات يوهمون الناس بأنهم دعاة خير ومحبة وأن غاياتهم إنسانية خالصة، ولكن هذا الظاهر الزائف ينكشف أمره وتظهر حقيقته حين يطلع المرء على الأغراض البعيدة التي تعمل لها الماسونية والأهداف الأساسية التي ترمي إليها مما سنريده في ثنايا هذا البحث، وهي أو الماسونية حتى في نسبها التاريخي وانتسابها إلى أب شرعي تتسلح بالكذب وتقول لكل فئة ما يرضي عواطفها. فإن أي قطب ماسوني زعم أن الماسونية من أسرار قدماء المصريين ورثها عنهم موسى وأورثها أخاه هارون، ومنه تسلسلت للذين تبعوا داود فسليمان. وإن تكلم إمام المفتونين بالقومية الفارسية المجوسية الزرادشتية زعم أنها تعود لعصر إلهي في أيام إلهي الخير والشر، ورأى من أقطابها زرادشت، وزعم أن غور فروا بوبو أسسها بفلسطين عام 1330 ميلادية على أثر ضعف الحملات الصليبية ليتعارف برموزها المسيحيون ويقيموا طقوسهم بالخفاء، أو أمام أعداء الفاتيكان المفتونين بالإصلاح اللوثري زعمها على نتاج عقل كوزاليه. عنوان: الماسونية بحسب وجودها التاريخي. اعترف أقطاب الماسونية بأن عقائدهم ورموزهم وإشاراتهم ودرجاتهم هي مصرية فرعونية، لكنها انتقلت إليهم بواسطة بني إسرائيل
ولم يغفل الأقطاب الماسونية اليهود من إحاطتها بهالة من القداسة حين ردوها إلى 4000 سنة قبل المسيح، أي منذ خلق الله العالم وفقا لتقويم إيسابوس، رغبة منهم في أن يجعلوا لتعاليمها نفوذا كنفوذ الأديان، وقالوا إن طقوسها ورمزيتها تؤثر في مخيلة الجماهير بالاحتفالات الطقسية والشعائر ذات المعاني الغامضة المفروضة عليهم. ونظرا لما أضفاه اليهود على الماسونية من أسرار وغموض في جميع أدوارها ومراحلها، فإن المؤرخين لم يتفقوا على قول واحد حول أصل الماسونية وبدء منشأها والاسم الأساسي الذي عرفت به، وكيف دخلت عليها التطورات والتعديلات على مر العصور. إلا أن هذا الاختلاف لم يجعل من المستحيل تحديد بدء ظهور هذه المنظمة والشكل الذي ظهرت به والأشخاص الذين أسسوها والغايات التي أسست من أجلها. وقد وردت أقوال كثيرة عن هذا الموضوع من أقطاب الماسونيين أنفسهم، فمنهم من ادعى أنها أنشئت في أيام اليونان في الجيل الثامن قبل الميلاد، ومنهم من قال إنها أنشئت في هيكل سليمان، وفئة أخرى تقول إن منشأ هذه الجمعية أقدم من ذلك كثيرا فأوصلوها إلى الكهنة المصرية وغيرها. والعلماء الذين دققوا هذا البحث فيها تحقق ما فشي في مشايعها من سوء الآداب، إلى أن يقول إنه لا أقرب مجالا للعقل والتصديق أن يقال إن الماسونية هي حفيدة لجمعيات أخرى وشيع سرية ظهرت في أوائل النصرانية، فقامت لمناصرة الدين المسيحي العداء وتعرضت لأربابه وبثت في حقه الأكاذيب والتهم. ويقول فهمي صدقي المعري أمين السر الأعظم للماسونية في سوريا ولبنان في كتابه الماسونية: إننا لا ننكر أننا أخذنا قول بعض المؤرخين من أن الجمعية الماسونية نشأت في هيكل سليمان، فهذا كتاب التوراة الذي نؤمن به ونقدسه ورد فيه ما لا يمكن المكابرة معه عند المقابلة بين نص والنص المماثل في التعاليم الماسونية، وهو يدلنا على قدم هذه الجمعية وقوة الأدمغة التي ألفتها في حال لم يكن للعالم به سابق عهد. فالماسونية إذن بنيت على بعض التقاليد الإسرائيلية الواردة في التوراة والتي كانت شائعة في عهد بثقها، إلا أن مقابلة الروايات التي وردت عن تاريخ تأسيس الماسونية وعن مكان تأسيسها وعن الأشخاص الذين أسسوها، وكذلك استقراء الحوادث التاريخية المتعلقة بهذه الجمعية، يمكن أن يقودنا إلى قول نعده أقرب ما يكون إلى الحقيقة، على الرغم من التناقض الموجود في أقوال الباحثين عن تاريخ الماسونية. ولعل أقرب الروايات إلى الحقيقة بهذا الخصوص هي رواية الأستاذ عوض الخوري في كتابه تبديد الظلام، الذي قال فيه أن مؤسس القوة الخفية التي انقلبت إلى الماسونية عند تجديدها هو أغريبا، وهو هيرودوس الثاني والي الرومان على بعض مناطق فلسطين من عام 37 إلى 44 ميلادية، ويلقبه اليهود بالملك. وكان هيرودوس يهوديا مغاليا يرى حق الحياة محصورا على شعبه المختار، ولا يقبل معذرة إله إسرائيل بإيجاد شعوب إلا إذا كانت مستعبدة لإسرائيل، بل هو غاضب على الإله نفسه لأنه لم يهدم بسرعة جدار الرسالة التي جاء بها السيد المسيح الذي أقضى مضجع اليهود وقضى على أحلامهم. وهيرودوس نفسه هو حفيد هيرودوس الكبير الذي حاول القضاء على السيد المسيح طفلا، فورث هذا أي هيرودوس الثاني مكابرة جده. في عام 43 ميلادية رجع طواغيت اليهود ملكهم هيرودوس الثاني وتناقشوا في موضوع انتشار المسيحية، فرأوا فيها وفي امتدادها قوة دينية شيطانية منظمة خرجت سليمة من شباك المؤامرات، فاقترحوا على الملك تأسيس جمعية باسم القوة الخفية ليقابل المسيحية بقوة تفوقها.
وكان يتزعم هذه الجماعة في بلاط هيرودوس زعيمان يهوديان هما حيروم آبيود وموآب لاوي. وفي أول اجتماع خطبهم هيرودوس قائلا إن الغاية من جمعيتنا هي إرجاع العالم إلى اليهودية وسحق تعاليم يسوع الذي سبب الانقلاب الروحي والسياسي عند الشعوب، فيجب أن نجعل أول ضربة من ضرباتنا قاضية على من يتبع تعاليم الدجال. فإجابة حيرام جاءت بعد ذلك تقول: على المؤسسين بالدرجة الأولى أن يقوموا بالقتل وصنع كل محرم في سبيل حفظ كيان الدين اليهودي، وأن يبقى سر جمعيتنا محفوظا بيننا نحن التسعة وهو الاتحاد اليهودي. هذه النصوص التي أوردناها وكثير غيرها لم يتسع له المجال تدل دلالة راجحة أن أصل الماسونية الحديثة هو جمعية القوة الخفية التي أسسها اليهود في عهد هيرودوس الثاني اليهودي عام 43 ميلادية لتدمير المسيحية والقضاء عليها والإبقاء على الاتحاد اليهودي وإرجاع العالم إلى اليهودية. وأن ما في طقوس الماسونية الحالية ورموزها من أصول يهودية وتعابير وشعارات أصولها يهودية لا يؤكد لنا هذا الرأي، ويؤيد صحة النظرة القائلة بأبوة الجمعية الخفية اليهودية للماسونية العالمية اليهودية. عنوان: خط سير جمعية القوة الخفية أو الماسونية اليهودية في التاريخ. لكي يضفي اليهود صفة من التقديس على القوة الخفية، أظهروا أن لها علاقة بجمعية ظهرت قبل المسيح عليه السلام. اسم تلك الجمعية جمعية نوح. وقد زعم وضاع اليهود منذ 29 قرنا تقريبا أن الله منح رسوله نوحا اسمه الأعظم، وأن هذا الاسم تسلسل بالوراثة لسليمان، وأن مؤسسي جمعية نوح ورثوه من سليمان. وأما خلال الفترة التي تقع بين وجود المسيح عليه السلام وبين ظهور الإسلام، فإننا لا نكاد نرى في هذه المرحلة إلا جمعية القوة الخفية الماسونية اليهودية وما يتبعها من فروع تتفق معها في الغاية. وقد سارت القوة الخفية خلال هذه الفترة على الخطة التي رسمها لها مؤسسوها الثلاثة هيرودوس الثاني وأحيرام آبيود وموآب لاوي. وتلك الخطة هي هدم المسيحية التي نافست اليهودية وهددتها بالقضاء عليها. وقد دبر اليهود خلال هذه الفترة من تاريخ المسيحية الفتن والاضطرابات التي أثاروها على معتنقي الديانة المسيحية، وكانوا وراء المذابح التي وقعت بين اليعاقبة والنصاطرة على أيدي الحكام الرومانيين الذين كانوا يبيدون مخالفيهم في العقيدة من أتباع الكنائس الأخرى. فمن أشهر الهياكل التي قامت في هذا الدور مثلا بما يسلد قلب إسرائيل هيكل رومية، إذ قتل بطرس أخاه أندراوس مستعينا بسيف نيرون ولئم وحقد زوجته اليهودية بوبايا. ومن تلع العهد الجديد شاهد ما بذله اليهود في هذه الفترة من جهود وما وضعوه في طريق انتشار المسيحية من عثرات. وبعد ظهور الإسلام قاوم اليهود توسعه وانتشاره وحاربوه على نفس خطط وأسس ومبادئ جمعية القوة الخفية الماسونية كما قاوم المسيحية من قبل. ولو كان هيرودوس اليهودي ورفقاؤه من مؤسس القوة الخفية قد اتفقوا على هدم الدين المسيحي، فإن أحفادهم قد اتفقوا كذلك بعد ظهور الإسلام على هدم الدينين الإسلامي والمسيحي معا. وفيما قام به اليهود أيام الرسول محمد صلى الله عليه وسلم بعد الهجرة النبوية إلى المدينة المنورة وما حاكوه من مؤامرات اتفقوا فيها مع المشركين ضد الإسلام وما دسوه من سموم الفتنة بين المسلمين، يحاولون فيه التفرقة بين صفوف المهاجرين والأنصار من جهة وبين الأنصار خزرجهم وأوسهم من جهة أخرى. لم يكتفوا بهذا، بل أخذوا يحاولون إثارة الشكوك والريب حول الدعوة الإسلامية الناشئة، كما أنهم تآمروا على اغتيال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نفسه حين قرروا إلقاء
الأرواح عليه أثناء مروره بين منازلهم، إلا أن الله سبحانه وتعالى حفظه وحال دون إتمام تدبيرهم الخبيث. وفي عصر الخلفاء الراشدين رضي الله عنهم، لما رأى اليهود أتباع جمعية القوة الخفية أن الإسلام قد انتشر وتمكن من القلوب وأن لا قبل لهم بمقاومته علانية، اعتنق بعض خبثائهم الإسلام بغية الدس، وأشهر هؤلاء كعب الأحبار الذي أخذ يحدث المسلمين بالإسرائيليات ويدسها على التفسير والعقيدة الإسلامية. وأتباع هذه الجمعية من اليهود هم الذين عقدوا من المؤامرات ما أودى بحياة الخليفة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وما أثار الفتنة على أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه، تلك الفتنة التي انتهت باغتياله، وهي التي أسعرت موقعة الجمل بين جيش علي وجيش عائشة رضي الله عنهما، وموقعة صفين بين جيش علي وجيش معاوية رضي الله عنهما، وهي التي وضعت البذور التي أثمرت تأليه الإمام علي وكثير من أبنائه، ولا تزال تفتك في جسم الأمة الإسلامية. وقد كان لابن سبأ اليهودي في كل من هذه الفتن والمؤامرات اليد الطولى حين نفث سمومه، فنشأت السبائية الهدامة التي هي أولى الحركات اليهودية الهدامة في الإسلام، فقاومها أمير المؤمنين علي رضي الله عنه أشد مقاومة، حتى أنه أحرق بعض زعمائها بالنار. ومن اطلع على ما دسه السبائيون على الإسلام من فتن ومؤامرات وما أوقعوه بين المسلمين من حروب وقتال، يدرك مدى الجريمة التي ترتكبها جمعية القوة الخفية الماسونية اليهودية في حق الإنسانية ودياناتها السماوية. ومن أشهر الجمعيات التي استخدمها اليهود أتباع القوة الخفية للدس على الإسلام ومحاولة تهديم أركانه القرامطة والحشاشين والبراوندية والدوسانية وغيرها من الجمعيات الكثيرة التي أعملت معاونها في بناء الإسلام الكبير لهدم كيانه وتحريف قواعده وأحكامه. وكما مشت الماسونية القوة الخفية في الشرق الإسلامي وحاولت هدم كيانه، كذلك تغلغلت في الغرب المسيحي وتشكلت بعدة أشكال وتزيت بكل الأزياء وتسمت بمختلف الأسماء، وسببت فيه مذابح واضطهادات للمسيحيين، كما أنها أنشأت في المسيحية فرقا خرجت على الكنيسة وحاربتها. وبقيت هذه الجمعية تحمل اسم القوة الخفية حتى كان عام 1717 ميلادية، حيث طرأ عليها بعض التعديل في الشكل دون الجوهر. يقول الأستاذ محمد علي الزعبي في كتابه الماسونية منشأة ملك إسرائيل القسم الأول: ها نحن ذا في عام 1717 ميلادية نرى ثلاثة من ورثة السر، هم جوزيف لامو وولده إبراهيم آبيود، يحملون نسخة أحد المؤسسين الأول مؤاب لافي، وقد احتفظت بكل ما مر على القوة الخفية من أسرار وتطورات منذ عام تأسيسها في عام 43 ميلادية لعام 1717. وفي 24 من حزيران عام 1717 عقد في لندن مجلس خفي ضم ورثة السر الثلاثة واثنين من العميان الكبار، هما ديغو كوزاليه ورفيقه جورج، فحلفوا من القوة الخفية ما أراد ورثة السر حذفه من المصطلحات الغريبة والرموز البالية، وأصدروا قرارات تعيد القوة الخفية العجوز الشمطاء بكرا لعوبا تغري مطموس البصائر بسحرها، وتضع على أفواههم كمامة من قشور درجاتها كبيرة وتسوقهم حملانا إلى مسلخ مكرها، وتستطيع بما خلعوا عليها من أرضية مزركشة بسموم ألفاظ حرية، مساواة، إخاء، تعاون، إنسانية، تستطيع تمثيل الدور الذي أسست لأجله، لكن بأساليب مبتكرة ومصطلحات مسؤولة ويمين حديثة.
وقد جاء ورثة السر الثلاثة إلى ديز أكوليه، وهو الجندي الأول في خطوط القوة الخفية، كأنه تقمص أجرام أبيود المؤسس الأول، وهو الجندي الأول في خطوط البروتستانتية أيضا، ولهذا فهو أشد الناس نقمة على روميا وسعيا لزوال كرسيها من الوجود، وأهدوا له بأسرار هي سطحية إذا قيست بما احتفظوا به. وقد أملوا عليه القرار الآتي: 1. يبدل اسم هيكل بمحفل. 2. يبدل اسم القوة الخفية باسم فريما سامري، أي البناؤون الأحرار. وقد استغل ورثة السر اسم البنائين الأحرار وشرعوا بلسان ديز أكوليه يستغلون جمعيات البنائين الأحرار أو الرفاق البنائين الإنجليزية، ويسولون لها الانضمام إلى القوة الخفية التي استقرت باسم البنائين الأحرار، ليكون ذلك الاسم شبكة لصيدهم ويرونهم بأن هذا الانضمام يمنحهم خلا البناء المادي، تثقيفا أدبيا وإصلاحا اجتماعيا وبناء خلقيا إنسانيا. وقد تم بدهاء ورثة السر الثلاثة وتوجيه جيمس أندرسون اليهودي وانقطاع رقبة كبير الأميان ديز أكوليه ما أرادوا، فسخروا تلك الجمعيات العمرانية التي عاشت قرونا لخدمة فن البناء وحده، وجعلوها جمعية واحدة تتخذ بناء أفرادها الأناني البغيض وسيلة لبناء هيكل سليمان، ليرفع أحقاد الدهاة اليهود على أعلى سواريه راية إسرائيل. وهكذا يتأكد لنا أن أصل الماسونية الحديثة هو جمعية القوة الخفية اليهودية التي أنشأها هيرودوس الثاني في عام 43 ميلادية. وهذا هو الرأي الذي يرجحه أيضا سواد الباحثين في أصل البناء الحر، إذ يقولون إن أصل التعاليم الفلسفية لهذه الطائفة قديم جدا، قد يرجع إلى الكابالا اليهودية. وهذا ما يقرره بعض الكتاب البنائين أنفسهم، إذ ينسبون نظمها إلى الإسرائيليين ويردون أصولها بعد آدم ونوح وإبراهيم إلى موسى وداود وسليمان، بل تقرر الطائفة ذاتها أخذ نظمها عن سليمان، وهو ما تحتويه تعاليمها التي تلقن إلى مرشحي الالتحاق بالدرجة الأولى. وهذه النسبة ذاتها هي التي يقررها اليهود بشأن الكابالا، هذا إلى أن البناء الحر الحديث يرد برمته إلى الأسطورة السليمانية، أو بالأحرى إلى الأسطورة الحرامية. هذه هي الحلقة التاريخية لنشأة الماسونية في العالم، والتي يظهر منها أنها حركة يهودية الأصل والمنشأ والاتجاه والغاية، وأن كل ادعاء غير هذا يعتبر ادعاء مزورا ومردودا على مدعيه. عنوان: ما هي حقيقة الماسونية؟ بعد الذي ذكرناه في الصفحات السابقة عن ظاهر الماسونية وما تعرضه على الناس من بضاعة زائفة ومبادئ خادعة، ومما حققناه عن أصل الماسونية وبدء نشأتها وتاريخ تأسيسها وكيفية تطورها وخط سيرها في التاريخ القديم والحديث، وبعد الذي تأكد لنا من أن الأب الشرعي والمؤسس الأول للماسونية هم اليهود، وأن الغرض من تأسيسها هو خدمة المصالح اليهودية وتحقيق الأهداف الصهيونية من السيطرة على العالم وإقامة ملك إسرائيل وإعادة بناء هيكل سليمان. بعد كل هذا الذي ذكرناه سنبين في الصفحات التالية حقيقة الماسونية، تلك الحقيقة التي أخفوها عن الناس جميعا بشكل عام، وعن أتباعهم من العميان الصغار والعميان الكبار بشكل خاص. كما سنرد الأدلة الشاهدة على علاقة الماسونية القديمة والحديثة على السواء باليهودية العالمية ومخططاتها السرية التي تهدف إلى تدمير كل قيم وأديان وأخلاق إنسانية وإقامة صرح الدولة اليهودية العالمية على أنقاض تراث البشرية العظيم. وعلى الرغم من محاولة الماسونيين إخفاء حقيقة علاقتهم باليهودية العالمية ومسارعتهم إلى تكذيب ونفي كل ما من شأنه الكشف عن تلك العلاقة،
فقد وردت على ألسنة قادتهم وزعمائهم وفي كتبهم ونشراتهم معلومات وحقائق خطيرة جدا تبين مدى تغلغل اليهودية وسيطرة قادتها على المحافل الماسونية العالمية. وإلى القارئ الكريم بعض ما يؤكد هذه العلاقة. 1. الماسونية هي الاسم الجديد للشريعة اليهودية المقنعة، ورموزها وتقاليدها يهودية كابالا، وأن ارتباطها مع اليهودية والتوراة المحرفة من الوضوح، بحيث أنها تستند على آيات التوراة المحرفة لتعظيم مثلها الأعلى المتمثل في الأستاذ حيرام الذي تقدسه الماسونية وتقدس المعبد الذي شيده والذي اتخذ نموذجا للمحافل الماسونية في العالم، وكفى هذا دليلا على يهوديتها. 2. جاء في الصفحة 74 من العدد 5 للصحيفة اليهودية لافارينا إزرائيلات عام 1861 أن روح الحركة الماسونية هي الروح اليهودية في أعمق معتقداتها الأساسية، إنها أفكارها ولغتها، وتسير في الغالب على نفس تنظيماتها، وأن الآمال التي تدور طريق الماسونية وتسند حركتها هي نفس الآمال التي تساعد وتنير طريق إسرائيل، وتتويج نضالها سيكون عند الظفر بذلك المصلى الرائع الذي ستكون أورشليم رمزه وقلبه النابض. ولكي يصل اليهود إلى أهدافهم في احتلال فلسطين، فقد عملوا منذ مطلع هذا القرن على احتلال فلسطين بأي وسيلة وبأي ثمن. وقال الأستاذ عمر الحكيم: وتمكن اليهود من تأسيس الحزب الماسوني في الدولة العثمانية، وكانت غايته استخدام رجالات الدولة العثمانية أنفسهم للحصول منهم على المساعدة اللازمة لفتح أبواب فلسطين لهجرة اليهود من شتى أنحاء العالم، وإقامة وطن يهودي قومي فيها باسم الأخوة الماسونية التي لا تعرف وطنا ولا دينا ولا عصرا في الظاهر، وهي في الحقيقة مؤسسة يهودية عالمية ترضى إلى تسخير رجالات العالم أجمع الداخلين في هذا الحزب إلى خدمة مآرب الصهيونية تحت ستار الأخوة الإنسانية ونصرة الإنسانية، وتساوي فوق المصالح القومية والعنانات الدينية أو العرقية. وقد لعبت المنظمات الماسونية دورا بالغا في حرب فلسطين عام 1948، فقد أوعدت إلى جميع أعضائها في البلاد العربية بتأييد قيام إسرائيل، وكان لهذه المنظمات مثل هذا الدور في الحركات الوظيفية الثورة السورية عام 1925. 3. يقول برنو لازار في كتاب اللا إنسانية: إن من المؤكد أن اليهود هم الذين أحاطوا بمهد الماسونية، فإن طقوسا معينة فيها تدل على أنهم كانوا من طائفة يهودية معينة. 4. جاء في كتاب دليل الماسوني طبعة نيويورك عام 190 أن الماسونيين ينشئون بناء يحتله رب إسرائيل إلى الأبد. 5. في كتاب الماسوني الصادر في 2 من نيسان أبريل عام 1930 يقول الأستاذ ماك جوان: لقد أسست الماسونية على قانون إسرائيل القديم، ولقد منحت إسرائيل للماسونية القواعد الأخلاقية الرائعة. 6. إن نفوذ السنهدرين اليوم أقوى منه في أي وقت مضى بفعل الماسونية، والسنهدرين كان محكمة العدل العليا اليهودية والمجلس الأعلى اليهودي في أورشليم. 7. جاء في البروتوكول الرابع من بروتوكولات حكماء صهيون قولهم: من وماذا يستطيع أن يخلع قوة خفية من عرشه. هذا هو بالضبط ما عليه حكومتنا الآن،
المحفل الماسوني المنتشر في كل أنحاء العالم ليعمل في غفلة كقماع لأغراضنا، ولكن الفائدة التي نحن دائبون على تحقيقها من هذه القوة أي من الماسونية في خطة عملنا وفي مركز قيادتنا لا تزال على الدوام غير معروفة للعالم كثيرا. وقولهم في البروتوكول 12 إن الأمميين غير اليهود كقطيع من الغنم، وأننا أي اليهود الذئاب، فهل تعلمون ما تفعل الغنم حينما تنفذ الذئاب إلى الحظيرة؟ إنها لتغمض عيونها عن كل شيء. أي سبب أغرانا بابتداع سياستنا وبتلقين الأمميين أي غير اليهود إياها؟ وماذا حفزنا على اختيار هذا الطريق للعمل إلا عجزنا، ونحن جنس مشتت عن الوصول إلى أغراضنا بالطرق المستقيمة بل بالمراوغة فحسب. هذا هو السبب الصحيح والأصل في تنظيمنا للماسونية التي لا يفهمها هؤلاء الخنازير من الأمميين، ولذلك لا يرتابون في مقاصدها. لقد أوقعناهم في كتلة محافلنا التي لا تبدو شيئا أكثر من ماسونية كي نذر الرماد في عيون رفقائهم. وقولهم في البروتوكول 15 وإلى أن يأتي الوقت الذي نصل فيه إلى السلطة سنحاول أن ننشئ ونضاعف خلايا الماسونيين الأحرار في جميع أنحاء العالم، وسنجذب إليها كل من يصير أو من يكون معروفا بأنه ذو روح عامة. هذه الخلايا هي الأماكن الرئيسية التي سنصل منها على ما نريد من أخبار، كما أنها ستكون أفضل مراكز للدعاية. وسوف نركز كل هذه الخلايا تحت قيادة واحدة معروفة لنا وحدنا، وستتألف هذه القيادة من علمائنا، وسيكون لهذه الخلايا أيضا ممثلوها الخصوصيون كي نحجب المكان الذي تقيم فيه قيادتنا حقيقة. وسيكون لهذه القيادة وحدها الحق في تعيين من يتكلم وفي رسم نظام اليوم. وفي هذه الخلايا سنضع الحبائل والمصائد لكل الاشتراكيين وطبقات المجتمع الثورية. إن معظم الخطط السياسية السرية معروفة لنا، وسنهديها إلى كل من يقوم بتنفيذها حالما تتشكل. وكل وكلاء في البوليس الدولي السري سيكونون أعضاء في هذه الخلايا، كما جاء في البروتوكول نفسه قولهم: وحينما تبدأ المؤتمرات خلال العالم فإن بدأها يعني أن واحدا من أشد وكلائنا إخلاصا يقوم على رأس هذه المؤامرة، وليس إلا طبيعيا أننا كنا الشعب الوحيد الذي يوجه المشروعات الماسونية، ونحن الشعب الوحيد الذي يعرف كيف يوجهها، ونحن نعرف الهدف الأخير لكل عمل، على حين أن الأمميين أي غير اليهود جاهلون بمعظم الأشياء الخاصة بالماسونية، ولا يستطيعون رؤية النتائج العاجلة لما هم فاعلون، وهم عامة لا يفكرون إلا في المنافع الوقتية العاجلة، ويكتفون حين يرضى غرورهم بتحقيق غرضهم، ولا يفطنون إلى أن الفكرة الأصلية لم تكن فكرتهم، بل كنا نحن أنفسنا الذين أوحينا إليهم بها. 8. يقول الكاتب اليهودي برنار لازار: لقد كان حول مهد البناء الحر أي الماسونية يهود. ويقول محمد عبد الله خانان المحامي في كتابه تاريخ الجمعيات السرية والحركات الهدامة، يقول: بيد أن المصدر الذي لا ريب فيه أي مصدر أصول الماسونية هو الكابالا اليهودية، وأقطع حجة على ذلك هو أن النظم والتعاليم اليهودية هي التي اتخذت أساسا لإنشاء المحفل الأكبر في سنة 1717 ووضع رسومه ورموزه، وإن كانت قد مثلت فيها أيضا بعض التعاليم المصرية القديمة ونظريات فيثاغورس. 9.
أما عن خدمة المحافل الماسونية للمصلحة اليهودية فقد جاء في كتاب تاريخ الماسونية الحرة قولهم: إن الماسونيين يتخذون من خطة تمكين اليهود من الاستيلاء على العالم أساسا لأعمالهم. 10. وكتب محرر إنجليزي مبينا العلاقات بين الماسونية واليهودية فقال: إن الماسوني وإن لم يكن يهوديا بالولادة إلا أنه رجل متهور. وقد عبر هولت زنتل رئيس محاكم فيينا عن هذا الرأي بسخرية قائلا: إن بين الماسونية 100 في فيينا 102 من اليهود. وقال جون لينتر إن التساند والاتحاد الملحوظين بين ماسوني العالم يرجع إلى كثرة العناصر اليهودية بينهم. وقد علق كوجين على رأي لينتر قائلا: إنه ليس بمخدوع. 11. ورد في النشرة الماسونية الصادرة عام 1889 المسماه أميابل ورد القول: إن غاية الماسونية كما أوضحتها قبل نصف قرن هي تأسيس جمعية ديمقراطية عالمية، وهي بذلك تتخذ الوصولية والنفعية أساسا للاتحاد الماسوني. وهذا الاتحاد الماسوني الذي تعمل له الماسونية تظهر حقيقته حين نسمع رئيس منظمة أليانس يونيفرسال إسرائيليت السياسي الفرنسي يتسحاق بيرم اليهودي في حفلة افتتاح هذه المنظمة في عام 1860 قائلا: إن الاتحاد الذي نعمل لأجله ليس باتحاد سويسري أو ألماني أو فرنسي أو إنجليزي، إنما هو اتحاد يهودي عالمي. يجب أن تستولي الفكرة اليهودية على العالم، وإن عملنا عظيم ومقدس وانتصاره مؤكد، وإن الشبكة التي ألقاها بنو إسرائيل تبتلع العالم يوما بعد يوم، وإن هذه الشبكة آخذة بالاتساع، ولا بد لنا من تحين الفرص ولا نهاب من أحد. إن يوم انتقال ثروة العالم إلى بني إسرائيل ليس ببعيد. يقول فهمي صدقي المعري أمين السر الأعظم للماسونية في سوريا ولبنان في كتابه الماسونية: إننا لا ننكر إذا أخذنا قول بعض المؤرخين من أن الجمعية الماسونية نشأت في هيكل سليمان، فهذا كتاب التوراة الذي نؤمن به ونقدسه ورد فيه ما لا يمكن المكابرة معه عند المقابلة بين نصه والنص المماثل في التعاليم الماسونية، وهو يدلنا على قدم هذه الجمعية وعلى قوة الأدمغة التي ألفتها في حال لم يكن للعالم به سابق عهد. فالماسونية بنيت إذن على التقاليد الإسرائيلية في التوراة والتي كانت شائعة في عهد بساقها. وقال وجيه الصوفي وهو ماسوني سوري في خطاب ألقاه في حفل تدشين محفل النجاة في طرطوس: تلك الهياكل التي هي تقليد لهيكل سليمان الذي بني هيكله على ما أعطاه ربه من علم وحكمة، ومنذ ذلك الزمان أخذ البناؤون أي الماسونيون ببناء هياكلهم على النحو الذي بناه سليمان، وأخذوا بالدستور الذي وضعه سليمان لهيكله، بل أخذوا بتلك الصفحة الخالدة دستور الماسونية اليوم. وقال السيد محمد علي الزعبي: اغترب اليهود جهل الترك، وأصبح أحفادهم بتوالي الزمن وزراء ونوابا وصدورا عظاما وقادة فيالق، ولكنهم يدفنون حب إسرائيل وحده في قلوبهم. وقال أيضا: مات الرجل المريض وعاشت بعده اليد اليهودية كامنة في أوكار المحافل الماسونية، وأصبح أبناؤه الأيتام مستعمرين لحفنة من الدونمة تحتكر الوظائف العليا وتبارك الاعتراف بعصابات إسرائيل. وقال الدكتور سيف الدين البستاني:
اليهودية العالمية أو ما يسمى عادة بالحكومة الخفية هي التي تقود الماسونية لتحقيق الأغراض المناقضة لأهداف المجتمع. وهكذا نكتشف بما لا يقبل الجدل أن الماسونية ليست سوى جمعية سرية قديمة ذات أهداف غريبة عن مفاهيم المجتمعات المتحضرة، وأن أي نظرة يلقيها شعب من الشعوب المنكوبة بها أي بالماسونية على العناصر التي تتألف منها الجمعية يتأكد لديه ما ذهبت إليه من حقائق. ويقول السيد يوسف الحاج في كتابه هيكل سليمان إن مبدأ هذه الفرقة وتعاليمها ودرجاتها وغاياتها ترمي إلى تقديس ما ورد في التوراة واحترام الدين اليهودي والعمل على تجديد المملكة اليهودية في فلسطين وإعادة هيكل سليمان. عنوان: سيطرة اليهودية العالمية على جميع أندية وتشكيلات ومحافل ومؤسسات الماسونية. أما عن سيطرة اليهود على الماسونية بجميع تشكيلاتها ومحافلها فيكفي أن ننقل للقارئ الكريم بعض الحقائق التي تثبت ذلك دون محاولة حصرها. 1. اعترف تيودور هيرتزل مؤسس الصهيونية الحديثة بأن كلمات حرية ومساواة وإخاء من أنفع الأسلحة التي تعدها إسرائيل لهدم العالم. اعترف بهذا فصرح بما نصه: وقد ردد العنوان هذه الكلمات غير عالمين أننا نقصد بها الفوضى والهدم والشجار بين الجماعات. إذا قذفنا في أفكار العنوان أن الحرية عمل لا تجيزه الشرائع. 2. ومما جاء في البروتوكول الرابع من بروتوكولات حكماء صهيون قولهم إن المحفل الماسوني المنتشر في كل أنحاء العالم لا يعمل في غفلة كقناع لأغراضنا. 3. يقول ديزرائيلي وهو أحد رؤساء الوزارة البريطانية في القرن الماضي وهو يهودي ماسوني، يقول في خطاب له في ألزبري في 20 من أيلول عام 1873: أستطيع أن أؤكد لكم أيها السادة أن الذي يحكم لا بد وأن يعتمد على عناصر جديدة. يجب أن لا نكتفي بالتعامل مع الأباطرة والوزارات، بل يجب أن نضع في اعتبارنا التعامل مع الجمعيات السرية، فهي التي تستطيع أن تحبط جميع التدابير في آخر لحظة، وعملاؤها منتشرون في كل مكان بعزائم مصممة وجرأة على سفك الدماء وقدرة على إحداث المذابح في أي لحظة. 4. على الإخوان أن ينفذوا كل التعاليم وأن يدخلوا إلى صفوف الجمعيات الدينية وغيرها، لا بل عليهم إن احتاج الأمر أن يقوموا بتأسيس تلك الجمعيات على أن لا تشم منها أي رائحة حقيقية للدين. 5. إذا كون الماسونيون جمعية بالاشتراك مع غيرهم فعليهم أن لا يدعوا أمرها بيد غيرهم، وأن يكون رجال الإدارة في مراكزها بأيد ماسونية وأن تسير بوحي من مبادئها. تصوروا عندما تنفذ الماسونية إلى المراكز فإن جموعا غفيرة من غير الماسونيين تفوقها عددا تلتف حولها، وإن هذه الغلبة التي تمكن الماسونيين من رقاب غيرهم. 6. إن الماسونية هي سيدة الأحزاب السياسية لا خادمتها. 7. إن الماسونية تستعين بالفرق والأندية الرياضية والجمعيات الموسيقية والدورات لإدامة نفوذها في أوساط الشبيبة. 8. جاء في كتاب الرمزية الصادر في تموز يوليو عام 1928 إن تمجيد العنصر اليهودي يجب أن يكون أهم واجبات الماسوني، ذلك العنصر الذي حفظ على مر القرون والأجيال مستوى الحكمة الإلهية الذي لا يتغير، فلا بد لكم من الاعتماد على العنصر اليهودي حتى تتمكنوا من إذابة جميع الحواجز والحدود. 9.
قال الماسوني اليهودي فندل في كتابه اليهودية والماسونية: لا تبلغ أهمية الكفاح في سبيل الإنسانية مبلغ أهميته في سبيل اليهودية وسيادتها العالمية، واليهودية تبتدئ في ذلك الكفاح كقوة قاهرة ينبغي أن تخضع الماسونية له. ولا عجب في ذلك، لأن اليهودية هي المسيطرة فعلا بطريقة خفية مقنعة على كثير من محافل أوروبا. أما في ألمانيا فلا ننسى أن اليهودية هي صاحبة السيادة في أسواقها المالية وتجارتها، وصاحبة السيادة في صحافتها السياسية والماسونية، وإن ملايين الألمان مدينون لها بذلك الفضل. والذي يجب أن ينتبه إليه القارئ جيدا هو أن الماسونية حين تنشئ الأندية تحت الأسماء المستعارة والشعارات الزائفة والمبادئ الكاذبة كي تنهي الشعب بالمظاهر البراقة والمظاهر الخادعة، بينما هم يجنون الثمار الخبيثة لخدمة المصلحة اليهودية. وفي نفس الوقت فإن الماسونية تتستر تحت أسماء مختلفة حين تقوم السلطة بمحاربتها ومنعها من الانتشار في بلد ما، فتتحول إلى أشكال أخرى من التنظيمات والأندية التي تبطل خلاف ما تظهر وتدلس على العميان بظاهرها البريء إخفاء لواقعها الخطير. فمن ذلك أنها أنشأت عددا من الأندية والجمعيات والروابط في عدد من بلدان العالم لتقوم تلك المنظمات بتنفيذ البرامج والمخططات التي رسمتها لها اليهودية العالمية. وأهم تلك الأندية والمنظمات نادي الروتاري الدولي، ونادي الأسود اللاينز، ونادي الصلبان المزدهرة، ونادي القلم، وجمعية شهود يهو، وجمعية المارمو، وجمعية الشبيين، وجمعية الشعلة البافارية. وقد استطاعت تحريات قسم الاستخبارات المخصوص في الحكومة الإيطالية أيام حكم موسوليني عام 1927 أن تكتشف وتثبت وجود 36,000 جمعية للماسونية ينتسب إليها 4.5 مليون شخص، منهم حوالي 3 ملايين في أمريكا وحدها. كما استطاعت تحريات أدولف هتلر أن تثبت أن الماسونية تقسم إلى عدة فروع وأقسام، وذلك عن طريق المخابرات الألمانية السرية المنتشرة في العالم. وأهم تلك الأقسام هي: ألف، منظمة بلوتو الماسونية، والجماعة المنتسبون لهذه الزمرة هم من أصحاب المليارات وأصحاب الملايين من اليهود، وهم الذين يتحكمون في الحياة التجارية والاقتصادية للدول، فملياراتهم وملايينهم تسير الحياة التجارية العالمية، وإن أرادوا إزالة كيان دولة اقتصاديا أو سياسيا فإنهم قادرون على ذلك، كما أنهم يتحكمون في تسيير البنوك الصناعية الضخمة. ومن المعروفين في تلك الزمرة يعقوب شيف من يهود نيويورك، ومن المعروفين في تلك الزمرة أيضا بيرين لاه بارون اليهودي الأمريكي وصاحب 446 معمل سلاح. باء، منظمة آمور تشست الماسونية، ومهمة هذه الزمرة هدم وإبادة الدول التي تعادي الماسونية اليهودية الصهيونية بشتى الوسائل. وقد قامت هذه الزمرة بإثارة مذبحة 31 من آذار مارس عام 1908 التي حدثت في اسطنبول، والتي ذهب ضحيتها 68,000 من المسلمين الأتراك الأبرياء، وإزالة السلطان عبد الحميد الثاني عن الحكم. ومن أشهر الذين اشتركوا فيها الماسوني الإيطالي إيمانويل كاراسو، والماسوني التركي متر سالم، والماسوني التركي أيضا جاويد، وكلهم من اليهود. ومن أعمال هذه الزمرة أيضا تدبيرهم لحرب البلقان التي وقعت من عام 1912 إلى 1914، وكذلك تدبيرهم لإثارة الحرب العالمية الأولى التي قتل فيها أكثر من 8 ملايين وترك ما يزيد
على 16 مليون من البشر بين مشرد ومصاب ومشوه. ج. منظمة تيرو ديرست الماسونية. مهمة هذه الزمرة القيام باغتيالات عالمية تكون نتيجتها في غالب الأحيان وقوع حروب أو حوادث عالمية. ومن أخطر الأعمال التي قامت بها هذه الزمرة اغتيال ولي عهد النمسا الأمير فرديناند الذي اغتاله ماسوني من هذه الزمرة اسمه برنجي، وقد دفعت جمعية الأخوة اليهودية لهذا الشخص مبلغ 16,000 دولار لتنفيذ مهمته. ومن أعمالها أيضا الانقلاب الدموي الذي قام به الماسوني اليهودي بيلاكون، والذي نتج عنه قتل 85,000 نفس من المجر، وبقي في الحكم حوالي 6 أشهر. ومن أعمالها أيضا اغتيال رئيس وزراء إيران عام 1949 الجنرال علي رازمارا. من أعضاء هذه الزمرة رفيق كورلتان التركي الذي شغل منصب رئيس المجلس التركي البرلمان سابقا، وهو المسؤول عن واقعة بل مذبحة ديني باش التي وقعت في قونيا عام 1920 وذهب ضحيتها 3,500 شخص بينهم النساء والأطفال. نكل رفيق المذكور بجثثهم، وهو أيضا الذي رتب فاجعة مدينة مانيمان التركية عام 1930 والتي ذهب ضحيتها حوالي 25,000 نفس من المعلمين والشيوخ والعلماء والمتدينين. د. المنظمة الماسونية الماركسية. ظهر تأثير هذه الزمرة على دول أوروبا منذ عام 1856 وأثرها كبير جدا بين العمال، وهي التي تنظم الإضرابات والاضطرابات العمالية في العالم. ومن الجدير بالذكر أن خالد بكداش الشيوعي السوري من أعضاء هذه الزمرة، ومن أعضائها أيضا الشيوعي التركي الشهير ناظم حكمت. ه. منظمة الماسونية البروليتارية، وهم فئة من الماركسية، إلا أن مهمتها تختلف نوعا عن مهمة الماركسية. وهذه الزمرة تقوم بتقديم المساعدة للماركسيين، ومهمتهم احتلال المراكز الرئيسية في منظمات العمال وتوجيه الحركات العمالية خفية نحو الأهداف الماسونية اليهودية عن طريق ادعاء المحافظة على مصالح العمال وإنقاذهم من سطوة الرأسماليين. ومن أهم أعضاء هذه المنظمة آرام بانا روياس الذي انتدبته جمعية بونا بيرث اليهودية وأرسلته إلى مدينة سولانيك عام 1915 ومعه 3.5 مليون دولار، حيث أثر على عدد كبير من الناس في دول البلقان. منظمة الروتاري الماسونية شكلت عام 1940 في شيكاغو، ولها فروع في أكثر بلاد العالم. ومن أشهر أعضائها أورخان كارلتان التركي، ومن أعضائها أيضا كونراد هيلتون اليهودي الماسوني، وهو صاحب فنادق هيلتون المنتشرة في أكثر مدن العالم، ومهمة فنادقه هي السيطرة على اقتصاد البلاد التي توجد فيه والعمل على نشر المبادئ الماسونية، حتى أن الماسونيين يعقدون اجتماعات دورية فيها. ومما يحسن ذكره أن منظمة روتاري الماسونية منتشرة في البلاد المتأخرة سياسيا واقتصاديا، ومما يؤسف له أن عددا كبيرا من الشيوخ والعلماء والتجار ورجال الشعائر قد جرفهم تيار هذه المنظمة وأصبحوا من العاملين تحت لوائها. وينتسب إلى هذه الفرقة أغنياء من الدرجة الثانية، وبعضهم ممن يسيطر على البنوك والمحلات والمراكز التجارية وخاصة من الإنجليز. ومن المنتسبين لهذه الفرقة من الماسونية جمهرة لا بأس بها من لوردات البرلمان الإنجليزي، وقد لعب هؤلاء دورا هاما في عملية ضرب الاقتصاد المصري عام 1956 على أثر حوادث قناة السويس. زي منظمة الريفورم الماسونية. وينتسب إلى هذه المنظمة الماسونية الصحفيون والمؤلفون والكتاب والطلبة والجامعيون.
ومؤسس هذه الفرقة هو مارتن لوثر اليهودي. وممن كان ينتسب لهذه المنظمة الماسونية أمان الله خان ملك الأفغان السابق، وعلي رضا بهلوي إمبراطور إيران السابق، ومنهم أيضا عثمان نور جيرمان ممثل المنظمة في تركيا وصاحب جريدة الريفورم في الأديان والكماليزم، ومنهم مصطفى كمال من أقطاب مدينة أدرنة وعميد رابطة مصطفى كمال، ومنهم أيضا أحمد أمين يلمان صاحب جريدة وطن التركية الواسعة الانتشار والتي تصدر في اسطنبول. إن هذه الصورة المصغرة لعدد التنظيمات الماسونية تعطي للقارئ فكرة واضحة عن الطريقة الخطيرة التي تعمل على أساسها اليهودية العالمية، تلك التي اتخذت الماسونية العالمية وسيلة لها تختفي وراءها وتدفع بأعضائها من الصغار والكبار ليخوضوا لجة الشر وليبنوا لإسرائيل هيكلها المتهدم وأحلامها الرهيبة وليحققوا لها هدفها البعيد، ربما عن علم منهم بذلك وربما عن جهل وغباء. قيام تعاليم الماسونية على أسس من الطقوس اليهودية. تقوم الماسونية في جميع مبادئها ورموزها وطقوسها على أسس الديانة اليهودية ومن الشعارات الصهيونية، وأن التوافق الكامل بين ما هو في الماسونية وما هو في اليهودية من شعارات ورموز لا يدلنا دلالة قاطعة على أنها مؤسسة يهودية خالصة. وإلى القارئ الكريم بعض تلك الرموز والطقوس والشعارات الماسونية مما يتسع له هذا البحث المختصر. 1. تضع على طاولة رئيس الاجتماع في المحفل الماسوني نسخة من التوراة بصورة دائمة، ويجعل القسم على هذا الكتاب أي على التوراة شرطا لازما للأعضاء، ويجعل من القديس جان بابتيست اليهودي شفيعا لها، ويجعل من يوشع أحد الأنبياء العظام عندها. 2. إن درجة فارس الهيكل، وهي أحد الدرجات العليا في الماسونية الرمزية، إذا رقي إليها أحد الماسونية فإنه يتسلح كالفرسان، لأنه يعتبر نفسه كأنه أمجد الفرسان الآخرين الذين حاربوا قتلة حيرام اليهودي واقتصوا من المجرمين. 3. يعتمد الماسونيون على أقوال وتعاليم من التلمود، وهو أحد الكتب المقدسة عند اليهود، وإن أهم ما يدعو إليه التلمود الذي يعتمد الماسونيون على أقواله وتعاليمه الفقرات التالية: أ. خلقت الأجناس غير اليهودية لخدمة اليهود. ب. يمكن لليهود أن ينافقوا غير اليهود. د. مسموح أخذ الربا من غير اليهود. ه. يجب عبادة أحسن ما عند غير اليهود، ويجب أن تكون الحياة الشريفة عند غير اليهود موضع مقت وكراهية من اليهود. 4. إن درجة المهندس الكبير في المرتبة الثانية من الماسونية الرمزية تعلق في صدر المحفل وراء عرش الرئيس مثلثا لامعا يحمل اسم الله مكتوبا بالعبرية. 5. إن الدرجة السادسة في المرتبة الثانية من الماسونية الرمزية، وتدعى هذه الدرجة فارس السيف، وتلقب بفارس الشرق أو فارس روز كورا الوردة الصليبية البناء، لأن طريقة الدخول فيها عسكرية بحتة، وقد أسست وفقا لحوادث التاريخ المقدس، لأن اليهود حين اقتيدوا أسرى إلى بابل كان الهيكل قد تهدم، واستحصل أمير جيرو بابل من سيريز على إذن يسمح لهم بإعادة بنائه. ولما كانوا محاطين بالأعداء من جميع الجهات فقد أخذوا يعملون لإعادة بناء الهيكل وجدران مدينة أورشليم، وهم يحملون السيف بيد والمسابح بالأخرى خوفا من الاعتداء، وهذا ما كان سببا لتسمية الدرجة بفارس السيف أو الفارس الماسوني الحر، رامزين بذلك إلى أنهم اختيروا للمحافظة على سلامة العمال. 6.
إن اللون الأزرق هو اللون الرسمي للماسونيين، وهو في نفس الوقت لون علم الدولة اليهودية، فإن الحزام الذي يلبسه الماسوني في الاجتماعات الرسمية يصنع من الحرير الأزرق السماوي، وفي أعلاه تاج وتحته سيفان على هيئة الصليب معقوفان بقوس ثم 3 نجمات. وإن النجمة السداسية هي النجمة الرسمية للماسونيين، وهي في الوقت ذاته النجمة الرسمية لشعار اليهودية العالمية. 7. تداول الرموز والألفاظ العبرية بين الماسونيين دون أن يفقه أكثرهم معناها، ومنها شبولت أي سنبلة، العمودان، وقد كان هذان العمودان يتقدمان اليهود لدى خروجهم من مصر مدة 40 سنة وهم في التيه. بوعز وهو يهودي يزعمون أنه سيخرج من نسله المسيح المنتظر. جاكين أو ياكين وهو آخر ملوك يهوذا. جادة أو جودة أي يهوذا أحد أسباط بني إسرائيل. بنيامين الابن السابع ليعقوب، وهو السبط السابع من أسباط اليهود. أوبيل اسم الملاك الذي وضع علامة الخلاص لليهود على جباه الناس. زوروبابل قائد اليهود عند خروجهم من بابل عائدين إلى فلسطين. أبناء الأرملة نسبة إلى حيرام آبي اليهودي، وهو ابن الأرملة من أسباط نفتال الذي بنى الهيكل لسليمان. ومن المصطلحات والألفاظ اليهودية أيضا أخنوع، سام، حام، يافث، يونان، مؤابون، موري، جبارين، زبولون، صهيون، الملك سليمان، شالون، شقل، قايل، آذون، آدوناي، أورين، هالنايا، وكلها مأخوذة من العبرانية ولها قيمتها في تاريخ اليهود. 8. إن دعاء الاحتفال لدى تأسيس مقام جديد للعقد الملوكي يتم على الشكل التالي: يقرأ من ينوب عن يشوع فصلا من التوراة، وهو في السنة 3 من قدومهم إلى بيت الله في أورشليم. شرع زوروبابل ويشوع وباقي الكهنة للمناظرة على القائمين على البناء في بيت الله. ولما أسس البناؤون هيكل الرب، قام الكهنة بالأبواق والصنوج يسبحون الرب بحسب سنة داود، لدرجة أن الشعب لم يستطع أن يميز صوت بكاء الفرح من صوت بكاء الشعب. وأخيرا يتلى المزمار 121 القائل: قد وقفت أقدامنا في باب أورشليم، إلى هناك صعدت أسباط الرب لكي يعترفوا له أن هناك عروشا للحكم لآل داود. كما أن رفقاء العقد الملوكي يصطفون على شكل مستدير مكتوب عليه أسماء أسباط بني إسرائيل 12: يساتر، يهوذا، نفتالي، أشير، دان، بنيامين، منسي، أفرائيم، جاد، شمعون، راوبين، زبولون. الماسونية اليهودية رمز إلى أسباط بني إسرائيل 12، وهو غاية درجات العقد الملوكي. 9. جاء مدينة صور مرة أحد الأمريكان الماسون وفتش عن آثارها، ثم بنى قبرا فخما بجانبها ووضع عليه رخامة عليها زاوية وبيكار، ودعا ذلك القبر قبر حيرام آبي الذي كان معاصرا لسليمان الملك. وقد ذكر في رموز الماسون وتقليداتهم أكثر من سواه هذا القبر، كما يعلم كل أستاذ ماسوني. ويرحل الماسونيون سنويا من مختلف أنحاء العالم إلى مدينة صور في لبنان، حيث يحجون إلى قبر مؤسس الماسونية الأول حيرام اليهودي الذي بناه ذلك الماسوني الأمريكاني. 10. جاء في صحيفة لاتونيا الألمانية الماسونية من أقوال رودولف كلين إن طقوسنا يهودية من بدايتها إلى نهايتها، ولا بد أن يستنتج الجمهور من هذا أن لنا صلات فعلية باليهودية.
كما قال الحاخام دكتور يسحاق وايز في كتابه إسرائيلي أمريكا إن الماسونية مؤسسة يهودية، فتاريخها ودرجاتها وأهدافها ورموزها السرية ومصطلحاتها يهودية من أولها إلى آخرها. وجاء في كتاب التطورات التاريخية للمجتمع اليهودي المجلد الثاني أن شعار المحفل الماسوني البريطاني الأعظم مكون كله من الرموز اليهودية. وجاء في مجلة The Jewish Tribune نيويورك في 28 من أكتوبر عام 1927 بالتاريخ العبري 2 شيشقان إن الماسونية قائمة على اليهودية، فإذا استصلت اليهودية من شعائر الماسونية ومصطلحاتها فما الذي يبقى بعد ذلك؟ وقال الكاتب اليهودي برنارد ستيلمان في كتاب الأثر العبري في الرمزية الماسونية: أعتقد أنني قد برهنت برهانا كافيا أن الماسونية من حيث الرموز مصوغة كلها في قالب يهودي أصيل. وورد في الموسوعة اليهودية أن المصطلحات والرموز والطقوس التي يستعملها الماسوني زاخرة بالأفكار والتعبيرات اليهودية. ففي المحفل الكوني الاسكتلندي تؤرخ الوثائق الرسمية حسب التقويم العبري كما تستخدم الحروف العبرية. وجاء في نشر جمعية بني بيرث اليهودية الصادرة عام 1902 أن غاية الماسونية قد انبثقت من اليهودية، وأن أكثر عادات الماسونية مقتبسة من معبد سليمان، وكما أن أكثر الإشارات والرموز عبرانية. عنوان: محاربة الماسونية للأديان السماوية والعمل لتدميرها والقضاء عليها ما عدا الدين اليهودي. لقد كشفت جميع المؤلفات التي كتبت عن الماسونية لها أو عليها عن حقيقة موقف الماسونية من الأديان عدا الدين اليهودي، وإن من يطلع على ما نشر بهذا الخصوص يكاد يفقد صوابه من هول وخطورة الخطة التي وضعها اليهود وينفذها الماسونيون للقضاء على الأديان. فمن ذلك مثلا ما ورد في الصفحة 54 من مضابط المجلس الماسوني الأكبر الفرنسي سنة 1897: لا يقبل المتدينون في المحافل الماسونية لأن الذي ينخرط في المحافل يجب أن يكون حرا، والماسوني الحقيقي لا يكون متدينا. وورد في محاضر مؤتمر المشرق الأعظم عام 1923: يجب أن لا تقتصر الماسونية على شعب دون غيره، ولتحقيق الماسونية العالمية يجب سحق عدونا الأزلي الذي هو الدين مع إزالة رجاله. وجاء في مجلة أكاسيا الماسونية الإيطالية سنة 1904 أن الغاية من وجود الماسونية هي النضال ضد الجمعيات المستبدة المنتمية إلى الماضي، ولأجل هذه الغاية يقاتل الماسونيون في الصفوف الأولى، لأنها هي المنظمة الوحيدة التي تناهض الأديان والقوميات والتقاليد. وفي المؤتمر الذي انعقد في ذكرى الثورة الفرنسية سنة 1889 صرح الخطيب فرانكلين قائلا: سيأتي يوم تتحرر فيه الأمم التي تجهل بواعث وأهداف ثورة سنة 1779 من أواصر الدين، وإن هذا اليوم ليس ببعيد ونحن في انتظاره. وسينهب الإخاء الماسوني العام ذلك الشعوب والأوطان. وهذه هي فكرة المستقبل. وأعلن في هذا المؤتمر أن هدف الماسونية هو تكون حكومة لا تعرف الله. وفي مؤتمر الطلاب الذي انعقد في سنة 1865 في مدينة لييج التي تعتبر إحدى المراكز الماسونية، أعلن الماسوني المشهور لافارج في الطلاب الوافدين من ألمانيا وإسبانيا وروسيا وإنجلترا وفرنسا قائلا: يجب أن يتغلب الإنسان على الإله، وأن يعلن الحرب عليه، وأن يخرق السماوات ويمزقها كالأوراق. وجاء في مضابط مؤتمر بلغراد الماسوني عام 1911: ويجب أن لا ننسى بأننا نحن الماسونيون أعداء للأديان، وعلينا أن لا نألو جهدا في القضاء على مظاهرها. ويجب أن لا ننسى كذلك أنهم
لا يكتفون بالانتصار على المتدينين ومعابدهم، إنما غايتهم الأساسية هي إبادتهم من الوجود. وجاء في مجلة أكاسيا الماسونية سنة 1903 إن النضال ضد الأديان لا يبلغ نهايته إلا بعد فصل الدين عن الدولة، كما ورد في الوصية الماسونية الشيطانية عن الملوك والأديان قولهم: اشنقوا آخر ملك بمصران آخر كاهن. ولا يظنن القارئ الكريم أن هذه الحرب التي تعلنها الماسونية على الأديان تشمل جميع الأديان على السواء، لا، إنما تستثنى من الأديان الديانة اليهودية فقط، فتعلن أنها تسعى لتثبيت دعائمها وتمجيدها ونشر سيطرتها على العالم بعد القضاء على الأديان الأخرى. وما هي تلك الأديان الأخرى التي تنوي القضاء عليها سوى أن تكون الإسلام والمسيحية؟ ولعل فيما سأنقله هنا من بعض المراجع حول هذا الموضوع ما يكشف النقاب عن حقائق خطيرة ورهيبة. فقد جاء في الوثيقة التي نشرتها منظمة مونتريال النسوية لمحاربة الشيوعية قولها: والهدف المقدس الذي تعمل الماسونية على تحقيقه هو إعادة تشييد هيكل سليمان، وهو أكثر من مجرد رمز، بل هو حقيقة مؤكدة ستبرز دون ريب إلى عالم الوجود عندما يستأصل العرب من فلسطين. وكذلك اليهود يحلمون دائما بإعادة دينهم حتى يكون دين العالم الوحيد، وذلك إن أفلحوا كما يقول ديزرائيل في القضاء على النصرانية. ولو قدر لهم أن يصلوا إلى هذا الهدف فلن يستطيعوا ذلك إلا بمساعدة وتعاون المسيحيين الذين غطت على بصائرهم الماسونية اليهودية وعصبة الأمم اليهودية. وجاء في موسوعة الحركة الماسونية طبعت فيلادلفيا عام 1906 أن كل محفل هو في الحقيقة والواجب رمز للهيكل اليهودي، وكل رئيس يمثل على كرسي يمثل ملكا من ملوك اليهود، وفي كل ماسوني تتمثل شخصية العامل اليهودي. وجاء في كتاب الحكومة السرية في بريطانيا تأليف غريغ مايلي، قال إم ليفي سكرتير العصبة العالمية لليهود في خطبة ألقاها عام 1946 في اجتماع عقد بمقاطعة كاليفورنيا في لوس أنجلوس، إن المسيحيين الخوارج الكفرة الذين يدعون بأنهم أصحاب الحق الأقدس قد وجهوا في الطريق الخاطئ، وإننا أصحاب العقيدة اليهودية قد جاهدنا قرونا طويلة لندخل في عقول أولئك الكفرة أن المسيح لم يوجد على سطح الأرض إطلاقا، وأن قصة العذراء والمسيح كانت وستكون أبدا كاذبة. وسنضع في المستقبل القريب أن ما يستولي الشعب اليهودي على منصة الأحكام في الولايات المتحدة الأمريكية استيلاء قانونيا في رعاية الإله يهو، سنضع نظاما جديدا للتعليم نثبت فيه أن الإله يهو هو الذي يجب أن يعبدوه. كما جاء في السجلات الماسونية الصادرة عام 1904: لقد تيقن اليهود أن خير وسيلة لهدم الأديان هي الماسونية، وأن تاريخ الماسونية يشابه تاريخ اليهود في الاعتقاد بربط كيانها ب5000 سنة منذ بدء الخليقة، وأن شعارهم هو نجمة داوود المسدسة. ويعتبر اليهود والماسونيون معا الأبناء الروحيين لبناة هيكل سليمان، وأن الماسونية التي تطوف الأديان الأخرى تفتح الباب على مصراعيه لإعلاء اليهودية وانتصارها. عنوان: تغلغل الماسونيين وخاصة اليهود منهم في الهيئات الدولية. وأما عن تغلغل الماسونيين وخاصة اليهود منهم في الهيئات الدولية والمنظمات العالمية وأجهزة الحكم في الدول، وسيطرتهم على الأندية والجمعيات والصحافة، واستخدام الماسونية لكل الوسائل في سبيل الوصول إلى أغراضها، سواء أكانت وسائل الإرهاب والتهديد أو وسائل الإغراء والمداهنة والنفاق أو وسائل الفاحشة والخيانة والفجور،
فيكفي أن نسرد البيانات حول هذه النقاط دون حاجة إلى أي تعليق عليها. 1. جاء في مجلة أكاسيا الماسونية عام 1903 قولها: إن الموظفين الذين يخدمون الدولة بإخلاص هم أعداء الماسونية، لأن حاكمية الدولة هي أشد استبدادا من الدين. كما جاء في أقوال ليني رئيس الماسونية الأسبق إن الرجال الذين يكونون الحكومات يجب ضمهم إلى الماسونية أو يحرمون من وظائفهم. كما ورد في تعميم للمشرق الأعظم عام 1893: نحن نعير اهتماما بالغا للانتخابات النيابية، مع العلم أن النواب لا يملكون القوة الكافية، ولكن علينا أن نثبت الأفكار الماسونية في الموظفين القابعين وراء هؤلاء النواب. 2. نشرت الماسونية عام 1903 كتابا بتوقيع NX وبعنوان الجيش الذي تكون فيه، وأرسلوه إلى كافة المحافل الماسونية. وقد أوضح هذا الكتاب خطة سيطرة الماسونيين على الجيش بهدوء وتؤدة، وأسس هذه الخطة الرئيسية وهي كما يلي: أ. يجب إيداع وزارة الدفاع إلى المدنيين بصورة دائمة. ب. ربط هيئة الحركات العسكرية برجل مدني. ج. يجب أن تكون التعيينات والتنقلات حتى للضباط الصغار بيد وزير الدفاع. د. قتل روح إخاء السلاح بين الضباط ورفع الامتيازات عنهم حتى يصبح كعامة المواطنين. ه. رفع الحظر عن الضباط كي يتمكنوا من الاشتراك في الانتخابات العامة والانتساب للجمعيات والأحزاب السياسية وإصدار النشرات وغيرها، وعدم السماح لهم بإقامة المراسيم الرسمية في حفلات زواجهم، ومنع الجيش من الاشتراك في الحفلات الدينية. 3. إن عصبة الأمم السابقة التي جمعت عددا ملحوظا من اليهود ما هي إلا وليدة تفكير اليهودي ليو بافلوسكي، ودلت مضابط المحفل الأكبر بأن تسرب اليهود والماسونيين في عصبة الأمم وتغلغلهم فيها قد ولد رد فعل عنيف أدى إلى انهيارها. قالت الكاتبة اليهودية باربرا توخمان في كتابها التوراة والسيف إن الانتداب لا وعد بلفور هو الذي فسح القانون العام مجالا لإعادة إسرائيل إلى فلسطين. إن وعد بلفور كان إعلانا لسياسة فقط، وكان بإمكان كل وزارة بريطانية أن تتجاهله أو أن تدع الزمن يمر عليه أو أن ترفضه، ولكن الانتداب أي إدخال وعد بلفور في صك الانتداب كان التعهد الدولي الذي وقعته دول الحلفاء الكبرى والتي كانت تعمل باسم عصبة الأمم، ثم أكدت فرفعته بذلك بعد أن وضعته في صلب صك الانتداب إلى مستوى المعاهدات. فإذا علمت أن عصبة الأمم هي من تأسيس اليهود وأن الماسونيين قد سيطروا عليها، أدركت أن المؤسسين الأصليين للوطن القومي اليهودي وبالتالي لدولة إسرائيل في فلسطين هم الماسونيون. هذا بالإضافة إلى أن اليهود والماسونيين قد سيطروا على هيئة الأمم المتحدة واستولوا على أكثر المراكز الرئيسية في أقسام المنظمة المختلفة. وأهم ما استلمه الماسونيون واليهود من المراكز الرئيسية في شعب المنظمة ما يلي: رئيس قسم التسلح، رئيس قسم حقوق الإنسان، رئيس الشعبة القانونية، رئيس قسم الميزانية، مدير الذاتية ورئيس الأقسام الداخلية الدولية، رئيس شعبة التغذية والزراعة، رؤساء أهم شعب اليونسكو، المدير الاقتصادي لبنك الأعمار الدولي، المدير العام لمؤسسة صندوق النقد الدولي، المدير العام لقسم الصحة والمداواة العالمية في مؤسسة اللاجئين الدولية، المدير العام لإعادة واستيطان اللاجئين، رئيس الشعبة الفنية في مؤسسة الصحة العالمية،
المدير العام لهذه المؤسسة ورئيس اللجنة الداخلية لمؤسسة التجارة العالمية. كل هؤلاء الرؤساء والمدراء من اليهود الماسونيين وكثيرون غيرهم يحتلون المراكز الرئيسية في المنظمة الدولية. 4. ألف جورج روبنسون الإنجليزي وكان ماسونيا وكاتم أسرار أكاديمية أيدنبرغ كتابا عام 1797 قال في مقدمته: لقد حصلت على الوسائط التي مكنتني منذ 50 سنة أن أتتبع الدسائس التي دسها البعض على الدين بحجة مناهضة الخرافات، وعلى السلطات بحجة تحرير الشعوب من العبودية، فوجدت أن كل هذه الدسائس مرتبطة مع الماسونية التي ليس لها من غاية سوى دك أركان الديانات وتقويض أساس كل الدول. وهذه الجمعية لو نجحت لقلبت الأرض وجعلت الدنيا منقعا من الدم وشعلة من النار. كما قال الجنرال الألماني لاندورف إن الماسونية هي التي قضت على نابليون، وجاء في الشرق الأعظم الفرنسي عام 1888 أن عموم المناسبات السياسية بين الدول هي بيد الماسون، والماسونية بتدخلاتها السياسية هذه ترجو أن تحكم العالم بأسرع فرصة ممكنة. وقال محرر مجلة الجمهورية الماسونية عام 1882 إنه لمن الواجب أن تكون الماسونية زعيمة كل الأحزاب السياسية فتقودها ولا تنقاد لأوامرها، والحذر كل الحذر من كشف أسرارنا، فإن ذلك يؤدي بنا إلى العقب. وجاء في مجلة الشرق الفرنسي عام 1890 أنه بعد 10 سنوات سيكون كل شيء تابعا للماسونية، ولا يمكن لأي تشبث من أي شخص كان مهما علت مرتبته لأي سبب ولأي عمل إلا أن يكون برأي الماسونية وإرادتها. وأعلن المحفل الفرنسي عام 1896 أن الماسونية هي القوة الخفية التي تدير الجمهورية الفرنسية. ومن هنا فإن المراقب لخط سير السياسة الفرنسية بالنسبة للشرق العربي الإسلامي يرى بمنتهى الوضوح ذلك التعاون الوثيق والود الخالص الذي يربط الجمهورية الفرنسية بإسرائيل، مما يظهر بوضوح أن الماسونية التي تسير الجمهورية الفرنسية هي عميلة اليهودية العالمية التي بنت دولة إسرائيل. وجاء في محاضرة بيك كولد عام 1924 على الماسون أن يدخلوا كل الجمعيات، وأن يوجدوهم تكتلات وأحزابا، وأن ينتقوا لها أشخاصا قليلي الإدراك يمكن إغفالهم، أما إذا انتسب إليها أشخاص يحملون قلوبا كبيرة فيجب حقنهم بسم فساد الأخلاق وإبعادهم عن العائلة الماسونية عند الإيجاب. وتتبع الماسونية جميع وسائل النفاق والإغراء والمداهنة للوصول إلى أغراضها، وتتستر بالملوك ورؤساء الدول والشخصيات البارزة لتصل إلى غاياتها عن طريق منحهم درجات شرف ورتب وألقاب فخرية من المحافل الماسونية. فقد حاولت الماسونية مثلا أن تستغل حكيمي الشرق جمال الدين الأفغاني ومحمد عبده، إلا أنهما كانا أشد مما خالت ذكاء وأكثر يقظة، ففضحاها وكشفا عن أخطار أهدافها، وأوضحا للناس أن اليهودية العالمية كامنة وراء الماسونية، وأن الماسونية عصا حديدية بيد اليهود يضربون بها من استعصى عن السير في ركاب إسرائيل، وأن الماسونية يهودية الأم والأب، وأن اليهود احتكروها. وقد نجح اليهود الذين يديرون الماسونية من وراء الستار عن طريق الماسونيين في اللعب على عقول الصغار والكبار من أولئك العظماء والزعماء الذين يمهنهم بالشارات والرتب والألقاب والأوسمة الماسونية، بينما هم أي اليهود ينفذون مخططاتهم ويصلون إلى أهدافهم
عن طريق استغلال تلك الدمى المغفلة. ولا يضير الماسونيين على طريق أساتذتهم اليهود أن يضحوا بالأخلاق والشرف والعرض في سبيل تحقيق أغراضه، ذلك أن مبدأهم في الحياة يقوم على أساس الغاية تبرر الوسيلة. ولعل في الأسرار التي نشرتها مجلة القوات المصرية في عددها رقم 412 الصادر في مايو عام 1964 ما يوحي إلى القارئ بالمنكرات والفواحش التي ترتكب في المحافل الماسونية. فقد جاء في الصفحة 28 منها تعريب للوحة رقم 3 التي تقول: إذا كنت تتمسك بالقيم الإنسانية فاخرج، لأن هذه القيم لا وجود لها هنا. كما ورد في الصفحة 30 من المجلة نفسها ما نصه عن حفلة تكريس العضو الجديد: ثم توصب عيناه بعصابة سوداء، ويوضع حبل المشنقة في رقبته، ويصحبه عضوان أشداء إلى الغرفة السوداء، وينام في التابوت الخالي لمدة تتراوح بين ساعة وساعتين. ولقد علمت مع الأسف الشديد أن عملا منكرا كان يرتكب مع العضو الجديد في هذه الغرفة وبالقوة. إنه في غرفة سوداء وبعيدة عن كل أسباب الإغاثة، وحول رقبته حبل مشنقة، وكان هذا العمل بمثابة إعدام لرجولة هذا العضو حتى يخضع خضوعا دليلا لكل رغبات الجمعية. فقد كشف دورفويل أحد شيوخ الماسون النقاب عن نظرة الماسونيين إلى الأخلاق حين قال: ليس الزنا بإثم في شريعة الطبيعة، ولو بقي البشر على سذاجة طبيعتهم لكانت النساء كلهن مشتركات بينهم. وقال راغون في كتابه رسوم إدخال النساء إلى الماسونية: العفة المطلقة مرذولة عند الماسونيين والماسونيات، لأنها ضد ميل الطبيعة، ومن ثم تبطل كونها فضيلة. وقد صرحت السيدة جانات بما للماسونية من أثر مدمر على حياة المرأة وعلى أخلاقها وتربية أبنائها، فوجهت نداء بل صرخة إلى نساء العالم قائلة: لقد أصيبت المرأة من الماسونية وهي غير عالمة بخسارة جسيمة لا تعوض، خسرت هناءها وسعادتها الزمنية والأبدية، خسرت آدابها وحياتها، وبهذه الخسارة أخسرت الكون نظامه الاجتماعي والعائلي والأدبي والديني والصحي. أجل، لقد فرحت المرأة بهذا التساهل، ولكن نتيجة فرحها كان شقاء وبكاء. ألا ليت التساهل أدى إلى بكاء المرأة وحدها، هيهات ذلك، فإنه قد أبكى معها الكون بأسره. عنوان: نشر اليهودية العالمية عن طريق الماسونية لجميع المبادئ الهدامة الحديثة. هذا الاضطراب الهائل الذي اجتاح العالم منذ عدة قرون تستطيع أن تعزوه وأنت متيقن مما تقول إلى اليهودية العالمية التي استغلت الماسونية وقامت بنشر جميع المبادئ الهدامة والأفكار والمعتقدات الفاسدة والنظريات الخطرة التي تحارب الأديان والأخلاق. ومن استقراء الأزمات العالمية والاطلاع على التصريحات الخطيرة التي أعلنها زعماء الماسونيين واعترفوا فيها بوقوفهم وراء تلك الأزمات، يسهل الربط بين القوى اليهودية العالمية وبين ربيبتها الرهيبة الماسونية العالمية. وفيما يلي مقتطفات أقوال أقطاب الماسونية بهذا الشأن: 1. جاء في بيان المشرق الأعظم الفرنسي عام 1940 أن الماركسية واللاقومية هما وليدتا الماسونية، وأن المجلة الألمانية الماسونية لاتوينا قد أعلنت فرحها واستبشارها بانتشار الاشتراكية في مقال لها بتاريخ 12 من تموز يوليو عام 1894، وقالت إن الماسونية قد وجدت في المبادئ الاشتراكية فلا بد من معاضدتها. وجاء في مجلة أكاسيا الماسونية عام 1903
الماسونية التي هيأت الجو للثورة الفرنسية عام 1789. 2. جاء في نشرة المشرق الأعظم الفرنسي عام 1923 في سبيل دعم النظام الجمهوري على محافلنا أن تتلائم مع مقتضيات الحياة اليومية، وعلى الماسونية أن تتفق مع كل أولئك الذين لا يدعون إلى الدين أمثال الاشتراكيين والديمقراطيين ودعاة الحقوق والجمعيات المتحررة الأخرى، وعليها أن تشترك في المجالات الأخرى للعمل كالجامعات الشعبية والمدارس السياسية والمؤسسات الأخرى. ويقول فيس هادبت مؤسس جمعية الشعلة البافارية الماسونية: عليكم بوضع المبادئ الجديدة دون أن تفكروا في عواقبها. 3. جاء في كتاب المؤامرة اليهودية ما ترجمته ملخصا: إن المحفل الأمريكاني الماسوني الذي يدير الماسونية الكونية وكل أعضائه من أعظم زعماء اليهود وحدهم عقد مؤتمرا قرر فيه 5 من اليهود أصحاب الملايين خراب روسيا القيصرية بإنفاق $1,000,000 وتضحية 1,000,000 يهودي. وهؤلاء 5 الذين تبرعوا بالمال هم إسحاق موتيمر وشستر وليفي ورون وشيف، وكان المال مرصودا للدعاية وإثارة الصحافة العالمية على القيصرية على أثر المذابح الدائرة ضد اليهود حوالي نهاية القرن 19. وجاء في البروتوكول الثاني من بروتوكولات حكماء صهيون: إننا نقصد أن نظهر كما لو كنا محررين للعمال، جئنا لنحررهم من هذا الظلم، حينما ننصحهم بأن يلتحقوا بطبقات جيوشنا من الاشتراكيين والفوضويين والشيوعيين. ونحن على الدوام نتبنى الشيوعية ونحتضنها، متظاهرين بأننا نساعد العمال طوعا لمبدأ الأخوة والمصلحة العامة الإنسانية، وهذا ما تبشر به الماسونية الاجتماعية. كما جاء في البروتوكول التاسع أن الكلمات التحررية لشعارنا الماسوني هي الحرية والمساواة والإخاء، وسوف لا نبدل كلمات شعارنا بل نصوغها معبرة ببساطة عن فكرة، وسوف نقول: حق الحرية وواجب المساواة وفكرة الإخاء، وبها سنمسك الثورة من قرنيه، وحينئذ نكون قد دمرنا في حقيقة الأمر كل القوى الحاكمة إلا قوتنا. ومن الماسونيين اليهود سارتر مؤسس المذهب الوجودي الهدام الذي يدعو للإباحة والفجور ويجعل الانتحار فرضا على من يستطيع إثبات وجود نفسه. ومنهم مؤسسو الأحزاب التي تهدم الوطن الذي تعيش فيه وتبتر أجنحته وتدوس حقائق التاريخ تحت ستار المحافظة على كيانه وحدوده التي تخيلوها وافترضوها. كما أن أهم العوامل التي ساعدت على انتشار الماسونية طوال القرن الماضي هي المذاهب الحرة التي تعتبر نتاج الفكر البشري، وأن دعاة التقدم وأنصار الفكر منذ الثورة الفرنسية اتخذوا دستور الماسونية الثلاث: الحرية والمساواة والأخوة شعارا لهم. إن الانتصار الذي أحرزته المبادئ الحرة قد ساعد الماسونية فيما بعد على التقدم بخطوات سريعة، وإن المذاهب والأفكار الأخرى مثل الإنسانية والمادية والتجريبية واللا إدارية والمثالية والسلبية والاشتراكية قد تقبلت بحرارة المبادئ الإلهية. أما تعاون الماسونية مع الاستعمار وخدمة مصالحه في سبيل الوصول إلى هدفها البعيد من خدمة اليهودية العالمية، فقد وردت وثائق وبيانات كتبها الماسونيون وخاصة العرب تدل بصراحة على تعاونهم مع الاستعمار وخدمتهم لمصالح. فمن ذلك مثلا ما جاء في كتاب علي هداية، وهو ماسوني كبير، إلى محمد رفعت السكرتير الأعظم للمحفل الأكبر الوطني المصري: ألست أنا الذي جعل لك مركزا ممتازا بين كبار ضباط الدولة الحليفة إبان الحرب، وما كادوا يكلفوك بأول عملية حتى بادرت في صباح اليوم التالي تطلب أجرا على ما صنعت؟ ألا تعرف أن رجال الحليفة يعرفون كل شيء؟
أما أنت فقد نلت ما أرضاك، ولم أكن أنا المفكر الأول بينما تقدمت للسلطات البريطانية عارضا عليهم خدمات الماسونية وأنهم خير من يعتمد عليهم في ظروف الحلفاء السيئة إبان معركة العالمين. ويتابع قوله: يؤلمني أن تكون على علم بقضية 5,000 جنيه المعلومة من عموم إخوان دمشق الذين أرسلوا برقية للأخ حنا تقول: أخطر رفعت بمغادرة البلاد، وأن لا يدشن محفل أورشليم، يستعملون أورشليم بدل القدس تقليدا لليهود. وقد تابع الماسونيون خدمتهم للاستعمار بعد الحرب، وها هو القطب الأعظم للمحفل الأكبر السوري العربي بدمشق يصدر بيانا خاصا في تأييد حلف الأطلسي يقول فيه: ولا جدوى من أي وسيلة تنفع وتضمن سلام العالم إلا بتحقيق الحلف الأطلسي وتطبيقه عمليا لا تسويفا وتخديرا. وجاء في كتاب كيف أنشئ المحفل الأكبر الوطني السوري اللبناني تأليف وجمع حسين اللاذ وأحمد مختار النجا، اتهم الكتاب محمد رفعت المذكور في الفقرة السابقة أنه كان يتعامل مع الصهيونيين، وأنه اشتغل بالسمسرة وبيع الأراضي الفلسطينية لليهود. وكان من جملة ما نقلناه إلى الأخ محمد رفعت ما تناقلته الألسن حينما لمسوا الدليل المادي على ذلك، إذ لا يقل والشرق العربي كله قد ثار في وجه الصهيونية، في حين تعمل الماسونية المصرية في شخص سكرتيرها الأعظم على تنشيط الصهيونية وتمكينها من أرض فلسطين العربية. وأما عن حرص الماسونية على قطع جميع أتباعها عن كل علاقة دينية أو وطنية أو اجتماعية، وحملهم على اتباع دين خاص يصل بهم في النهاية إلى خدمة اليهودية، فيكفي في هذا المقام أن ننقل للقارئ الكريم باختصار شديد فقرات مما يؤكد هذه الخطة التي تدمر علاقات الأسس والأديان والمجتمع وكل علاقات الإنسانية، ولا تبقي إلا على العلاقات الماسونية المبنية على الأساس اليهودي. الماسونية تجهل مبدئيا فوارق الدين والجنس، كما أن دينها العقل المحرر وجنسيتها الإنسانية الشاملة بمعناها الواسع السمح، خالية من شوائب استغلال الطبقات، ومعناه أن تستعبد طبقة من شعب قوي شعبا ضعيفا تستغله كما يستغل المرء البهيمة. وفي هذا التصريح المرعب الذي يصرح به عميد الطرق الماسونية المثالية العالمية ما يجعلنا نضع أيدينا على حقيقة المؤامرة التي تعمل لها الماسونية حين تهدم الأديان وتجعل من العقل دينا وتهدم الجنسيات، فتجعل اليهودي المجرم أخا في الماسونية للمسلم والمسيحي عربي وغير عربي، متجاهلة الجريمة اليهودية في اغتصاب فلسطين وراضية بالتمكين لليهود في بلادنا. ولا يظنن أحد أن هذا التصريح الذي ورد في كتاب دائرة معارف ماسونية قد صدر قبل معركة فلسطين عام 1947. لا يظن أحد ذلك، فقد صدر هذا الكتاب عام 1961. وجاء في قسم فرقة المانوربن وهي إحدى الفرق الماسونية قولهم: إنني أقطع كل الروابط المادية التي تجمع بيني وبين أي كان من البشر كالأب والأم والإخوة والإخوان والزوج والأقارب والأصدقاء والملك والرؤساء والمحسنين وكل من حلفت له بالأمانة والطاعة وعاهدته على الخدمة. وليس أصرح من هذا القسم الذي يدمر الأسرة والمجتمع تدميرا كاملا، فلا يبقي على أي علاقة أو رابطة أو يمين طاعة فيما عدا علاقة الماسونية ورابطة أخوتها وقسم الطاعة لها أي لليهودية الكامنة وراءه. في غمرة الاضطراب الداخلي الذي أصاب تركيا بعد ثورة جمعية الاتحاد والترقي والثورة المعاكسة لها في أواخر عهد الخلافة العثمانية، كانت الماسونية تدفع إيطاليا لاحتلال طرابلس الغرب بقصد تفكيك المجتمع وتمكين الاستعمار من السيطرة عليه.
فلما اتضح لطلعت باشا تدخلات الماسون في هذا الأمر واستثمارهم لنكبات الدولة ووقوف الجمعية إلى جانب الغزو الإيطالي، استخدم قراصو وقال له: أين إخواننا الماسون الإيطاليون؟ إن أحدا منهم لم يتحرك تجاه نكبتنا في طرابلس الغرب. لقد تحقق عندي الآن أن الماسونية ما هي إلا ستار لليهودية ليجذبوا العالم لصالحهم. وجاء في مبادئ الماسونية الإسكتلندية القديمة أن غاية الماسونية هي تعميم الأخوة الإنسانية السائدة بين أعضائها كي تشمل البشرية كلها. وجاء في النظام الماسوني الفرنسي إن الماسونية اتفاقية دنيوية تهدف إلى التسامد وتقصد الرفعة الأخلاقية. دستورها الحرية والمساواة والإخاء، ولا تتخذ من اختلاف الدين والعرق واللغة أساسا للتفريق بين أعضائها، وهي بذلك لا تشجع التزام الأديان ولا تناصرها، وإن كل ماسوني حر يعمل بدافع ذاتي. وأما تلقي الماسونيين جميعا من عرب وغير عرب تعليماتهم وأوامرهم من المحفل الأعظم اليهودي، فقد جاء في محضر المحافل الماسونية المنعقدة عام 1889 ما يلي: في وسع الماسوني أن يكون مواطنا على أن يكون ماسونيا قبل كل شيء، وفي وسعه بعد ذلك أن يكون موظفا أو نائبا أو عينا لرئيس جمهورية، وعليه أن يستلهم الأفكار الماسونية، ومهما علت مكانته الاجتماعية فإنه يستوحي مذهبه من المحفل الماسوني لا من مكانته. وجاء في مؤتمر الشرق الأعظم: نحن أعضاء المشرق الأعظم في تركيا لقد أمنا صلتنا مع المحافل الكبرى في بنما وبولندا وهندوراس، وهكذا ارتبطنا مع 59 مؤسسة ماسونية في العالم. جاء في الصفحة 39 من القانون الأساسي الماسوني أن كل قانون أساسي للماسونية يكون مخالفا لقانون الأستاذ الأعظم الدكتور ديونيس إيكومبولو الصادر في يوليو عام 1885 يكون ملغى. وهذا الذي ذكرنا يدلنا دلالة قاطعة على أن الصلات القوية تسود المحافل الماسونية على اختلاف أوطانها وجنسيات أتباعها. عنوان: طوائف الماسونية. لابد أن نشير في هذه الكلمة الموجزة إلى أن الماسونية العالمية تقسم إلى 3 طوائف رئيسية، ولكل طائفة مراتبها ودرجاتها وتعاليمها. الطائفة الأولى الماسونية الرمزية، ودرجاتها 33 درجة تعتمد على الرموز، وهي رمزية بحتة غايتها ترقية الفكر البشري، وهي عميقة الانتشار في سائر أقطار العالم. الطائفة الثانية الماسونية الملوكية، وتعرف بالعقد الملوكي، وهي مرتبطة بالطائفة الرمزية ومنفصلة عنها بطريقة بارعة، تدعي أنها تتمم الماسونية الرمزية، وهي تقدس ما ورد في التوراة وتحترم الدين اليهودي، وتعمل على تجديد المملكة اليهودية في فلسطين وإعادة هيكل سليمان فيها، وذلك لأنهم يفسرون رموز الطائفة الأولى بما يطابق تاريخ اليهودية بحوادثها وأزمنتها وأماكنها. والطائفة الثالثة الماسونية الكونية، وهم نفر قليل من أبناء الماسونية الملوكية من اليهود المتحررين من السلالة الرومانية. يقول ريتشارد كارلايل في كتاب الحركة الماسونية مبسطة إن المحفل الماسوني الأعظم يهودي برمته في الوقت الحاضر. وجاء في كتاب المؤامرة اليهودية أن المحفل الأمريكي الماسوني الذي يدير الماسونية الكونية كل أعضائه من أعاظم اليهود وحدهم. عقد حكماء بني إسرائيل مؤتمرا في مدينة بال في سويسرا برئاسة اليهودي هيرتزل في عام 1897، شرحوا فيه كيفية استخدام الوسائط الملاشية لكل دين ما خلا الدين اليهودي والمبيدة لسائر الدول لتقوم على أنقاضها المملكة اليهودية. ولا تزال اليهودية العالمية هي القوة المحركة الكامنة وراء الماسونية، والأساتذة الكبار الحقيقيون في المحافل الماسونية هم الممثلون للجمعيات اليهودية السرية.
ولهذا نجد في الماسونية أشياء تخفيها لخطورتها عن أعين أتباعها من الطائفتين الرمزية والملوكية، وتحتفظ بها طائفة الماسونية الكونية حرصا على سلامة خططها الرامية إلى تمكين اليهود من السيطرة على العالم وتدمير كل الأديان لإعلاء وسيادة اليهودية. وتحمل الماسونية أهدافا لا تستطيع الجهر بها مهما تبدلت المجتمعات وتطورت مفاهيمها. إننا نجد معظم الحركات الإصلاحية قد مرت في دور من أدوارها بنوع من السرية، ولكن لا نجد جمعية حافظت على سريتها في جميع الظروف وخلال آلاف السنين سوى الماسونية. وظلت هذه الجمعية الماسونية تحافظ على سريتها، وذلك لأنها لم تصل إلى أهدافها الحقيقية بعد. ولقد كان على طالب الدخول في الماسونية أن يقسم الأيمان المغلظة عند التكريس بأن لا يبوح بأسرار العشيرة والحرفة، فكان يضع يده على الكتاب المقدس التوراة يحمله أحد المرشدين ويتعهد بإخفاء جميع ما دفع إليه من الأسرار. وفي الاطلاع على صيغة القسم الذي يؤديه الماسونيون ما يظهر مدى اهتمامهم بإخفاء أسرار الماسونية عن الناس، بل ومدى إخفاء أصحاب المراتب العليا أسرارهم عن أصحاب المراتب الدنيا من الماسونيين. فقد جاء في القسم الماسوني قوله: أقسم بمهندس الكون الأعظم أنني لا أفشي أسرار الماسونية ولا علاقاتها ولا أقوالها ولا تعاليمها ولا عاداتها، وأن أصونها مكتومة في صدري إلى الأبد. أقسم بمهندس الكون الأعظم أن لا أخون عهد الجمعية وأسرارها لا بالإشارة ولا بالكلام ولا بالحركات، وأن لا أكتب شيئا منها ولا أنشره بالطبع أو الحفر أو بالتصوير. وأرضى إن حنثت بقسمي بأن تحرق شفتاي بحديد محمي في النار، وأن تقطع يداي ويحز عنقي وتعلق جثتي في محفل ماسوني ليراه طالب آخر وليتعظ بمثله، ثم تحرق جثتي ويذر رمادها في الهواء لئلا يبقى أثر من جنايتي. وقد جاء في كتاب السر المصون في شيعة الفرماسون للأب لويس شيخو اليسوعي قوله: إن الماسونية شركة سرية سياسية غايتها تقويض أركان كل سلطة دينية كانت أو مدنية. إلى هنا ينتهي كتاب الماسونية.